البرتغالي جوزيه مورينيو مدرب فريق فنربخشة التركي الجديد اعترافاً مثيراً بشأن ليونيل ميسي أسطورة برشلونة الإسباني، والذي اعتاد على اللعب ضده عندما كان على رأس العارضة الفنية لريال مدريد الإسباني. مورينيو كان يدرب كريستيانو رونالدو الذي ظل يتنافس مع ميسي على الأفضل خلال السنوات الماضية، ليعود المدرب الاستثنائي ويختار إجابة مثيرة استشفت منها بعض التقارير رأيه حول اللاعب الأفضل في التاريخ. مورينيو ينهي جدل الأفضل بين ميسي ورونالدو. وذكر مورينيو ميسي على أنه اللاعب الذي كان يتمنى تدريبه دون أن ينجح في سعيه، مع العلم أنه كان شاهدا على صراع اثنين من أفضل لاعبي الكرة في التاريخ خلال أكثر من 15 عاما. ورد المدرب السابق للريال على سؤال سريع لشبكة TNT سبورتس الأرجنتينية عن اللاعب الذي لم يسبق له التعاقد معه لكنه تمنى تدريبه بقوله: بالطبع هذا الفتى الصغير، لكنه لم يكن قابلا للتدريب، ولكن يجب أن أقول أنه في جيلنا ميسي كان الأفضل. وربما تكون إجابة مورينيو صادمة لبعض عشاق كريستيانو رونالدو الذين كانوا يظنون أنه سيقف في صف مواطنه ولاعبه السابق الذي عمل معه ل3 سنوات في سانتياغو برنابيو ضد منافسه الأزلي في صراع الأفضلية.